يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي. أقسم بالله ما بعد رضا الله شيء. والله جميل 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 أن يكون همك في هذه الدنيا كيف ترضي الله. كل شيء ثاني حيجي إذا رضي الله عز وجل. كل شيء ثاني من توفيق، من فلاح، من نجاح، من فلوس، من يجي بعد رضا الله عز وجل. إذا رضي أقسم بالله يرضيك. يعني نشتغل في أوقات نبغى نرضي أنفسنا بالمتعة والسفرة والجية، ولا نبغى نرضي هذه النفس. جرب أنك ترضي الله بدون تجربة. ارضي الله وشوف كيف يرضيك. خلي همك رضا الله عز وجل. يا ربي إيش اللي يرضيك أسوي.